الخوت، صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في mini vlog جديد. اليوم الخوت ضربنا بواحد الجريه، مازال كنجري، غنطيحو دابا، غير غتسوق زيد زيد عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في mini vlog جديد. اليوم جيت لاكادير la côte. المهم كاع ما بلانيت لهذا الشيء، غير جيت مع واحد صاحبي وقلت ما علاش لا ندير واحد ال mini vlog. مرحبا بكم في la côte ديال اكادير. لقينا خاوي، ما كاينش بنادم بزاف. هادي 8 دابا، خرجنا بكري من الدار، غادي نضربوها بعوم، غادي نديرو غنتحركوا واحد شويه، غنديروا واحد الحصة ديال l'échauffement شويه. المهم نتحركوا، partager معكم اليوم كيفاش غيدوز. كتجريو شتي هاد الاجواء هادي، الجريه مع البحر، يا سلام سلام. جو والله ما كرهتش لكم هاد الجو الخوت، حق الله، سلام يا سلام. اوه دابا غنديرو واحد l'échauffement، نتحركوا واحد شويه، ندخلوا نعوموا ان شاء الله. خليكم معنا. Let's go! تيت تيت تيت، يلا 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 يلا، غنطيحو دابا، غير غتسو. زيد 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 زيد، واحد جوج ثلاثة، سير سير، غنبيع لهم العشاء. سير ثاني، سير، برافو. خوت ضربناها بواحد العومه، غنمشي نستريح واحد شوية ونرجع. باقي كاع ما فطرت. تقدر دابا تكون 9:30. يا سلام، هذه هي الوقيته اللي خاصك تجي تستمتع بالبحر وتستمتع بالجو ديال البحر وتستمتع بالهواء ديال البحر. هذا الشيء اللي كاين الاخوان. الخوت، صافي سالينا العومان ديالنا. الخوت، جينا لصحراء ولقينا هاد اللعيبة هادي ديال المساج، كتميزي فيها ب 10 دراهم. غادي نجربها. شوف شوف الخوت، راه كتدخل يديك هنايا. وري وري هنايا، كتدخل يديك، كتحط راسك، ها الميزاسيون هنايا. يلا على بركة الله، الميزيو خدام، صافي خدام. يا سلام سلام. يا سلام الخوت، هادشي زوين. تايلا لي نجم. آه. صافي أحسن. مالك استحسن السي محمد؟ يا سلام، واحد والله تا واحد الاحساس. الاخوان، السيمو كيدير المساج. والله العظيم الا كيتزعزع كيتزعزع. دابا اجي قول لي الاحساس ديالك في الدقيقه 3 دقائق. دقيقة، شحال باقي؟ شحال؟ 5 دقائق صافي. شحال باقي؟ شحال يا اخوان؟ جربنا داك الكرسي ديال المساج، صراحة المهم كتحس بواحد الراحة شوية وصافي، زوين زوين. المهم كتميزي فيه ب 10 دراهم، كيديك 4 دقائق. كاينه واحد اللعيبة هنايا، ديك اللي جربنا في الدرارقه بالليل، غادي نجربوها عاوتاني. البوكسوره ها هي هنا، واخيرا غنجربوها. تعالى تعالى تعالى. ورتعنا والو. اخوان، يلا غادي نساليو النهار ديالنا. ما عرفتش كتسمعوني، الصداع الطيق. المهم نتمنى يعجبكم هذا ال mini vlog، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم ديروا like وتابوناو معنا. يلا شربنا واحد القهوة من عند هذا السيد هذا، الله يجزيه بخير. تحية ليه، تحية للاصدقاء اللي تلاقينا معاهم ومشينا للبحر. المهم دوزنا النهار زوين، يا سلام. غنتحركوا دابا للدار، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.